خسرتي نقاط من ال permis، ما تقلقش، تقدر تسترجعهم. أول حاجة خاصك تعرف، كل سائق عنده 30 نقطة، والسائقين الجدد عندهم 20 نقطة في الفترة الاختبارية اللي كتدوم عامين. دابا كيفاش تسترجع النقط اللي خسرتيهم؟ الطريقة الأولى، السياقة المزيانة. إلا بقيتي عام كامل بلا ما دير شي مخالفة، كترجع ليك 4 ديال النقط أوتوماتيكيا. وإلا بقيتي 3 سنين بلا مخالفات، كيرجع ليك الرصيد كامل ديال 30 نقطة. الطريقة الثانية، دير تكوين. تقدر دير دورة في التربية على السلامة الطرقية في مركز معتمد لمدة 3 أيام، وغادي تسترجع 4 ديال النقاط. ولكن رد البال، إلا وصلتي للصفر نقطة، ال permis كيتلغى، وخاصك تسنى 6 شهور على الأقل ودير دورة تكوينية إجبارية عاد باش تقدر تعاود تدوز الامتحان من الأول. ومهم تعرف، تقدر تشوف شحال بقى لك من نقاط في موقع نارسا ولا في التطبيق الرسمي Infraction routière. أنا السي المحامي، تابعني باش تعرف اللي ليك واللي عليك.